السلام عليكم، معكم جواد من هذه القناة. اليوم حاب أرسم لكم كلب الهاسكي بالبرنامج الإليستريتور، وأحس إني خربطت في الرسم واجد، بس حبيت أعرضها لكم علشان تنبهوني وين الأغلاط اللي صارت عندي وشينو كان الأفضل، إن تعطوني ملاحظاتكم علشان نتجنبها في الفيديوهات الجاية. وبخلي لكم بعد كذا رسمة علامة التعجب كنت راسمهم ببرنامج الإليستريتور، تقدرون تشوفونهم وتعطوني رأيكم فيهم بعد، ولا تنسون تحطون لنا كومنت حلو كذي يشجعنا. وأخليكم ويا الفيديو حاليا.